كابتن احمد صبري بيا سنة لعب بمنتخب العراق؟ يعرف يربح ويانا دجاجه ذبح عراقي. شوفوه. كابتن احمد صبري انسان متواضع وفتح مطعمه البسيط ويستحق الدعم، والحلو بالموضوع عنده قعدة خارجية كلش حلوة. ذا كل هذا وينزل لي هيك طلب، لا عماني ملك. خلينا نبديها بالدجاج. بسم الله. احمد صبري خابرني يقول اريدك تتذوق لي برجر بالجبن. باع القرمش مالتهم. للامانة البرجر بالجبن هيج يعوج. تعال شوف لي الاجنحة. عم حاير شاكل، والله العظيم حاير شاكل يا طبق. ترد مالتنا علامة الجودة. من يتذكر هذا القوس مال المصياده؟ سنجي على الريزو المكس. نزعت القمصله بسبب حرارة الريزو المكس. هذا كله وياه قطيه بيبسي ب 5000 دينار. مدينة الصدر، الشعب، حيور، الطالبيه، كله مجاني توصيل، التوصيل مجاني. راح اخليكم الرقم اسفل الفيديو. كابتن احمد صبري في يوم من الايام رسم علينا بسمه وسعادة بذاك الجيل طيبين. الله وفقه وفتح هذا مطعم المتواضع ركن الشام، اللي هو مكانه وين يصير؟ بغداد، الطالبيه، مجاور ادارة واقتصاد جامعه المستنصريه.